دلوقتي يا جدعان انا عندي يعني بقول قبلها باسبوعين اهو. انا عندي يعني استفسار وكلام لازم كل اللعيبه في الاهلي وتبقى والمدير الفني يبقوا عارفين. الماتش الجاي احنا الاسبوع الجاي قصدي ثواني يا بابا. الاسبوع الجاي احنا باي. يعني ايه باي؟ يعني مش هنلعب، هنريح. تمام. اللي هيلعب الزمالك وبيراميدز. الزمالك وبيراميدز هيلعبوا الماتش الجاي. لو ان شاء الله بيراميدز يغلب الزمالك يبقى الفرق بيننا وما بينهم 3 نقط. ما بيننا وما بين الزمالك وبيراميدز 3 نقط. تمام. طيب لو احنا غلبنا بيراميدز الاسبوع اللي بعده مباشره هنبقى احنا اول الدوري. هي دي الفرصه الوحيده بالنسبه لنا. الزمالك يغلب بيراميدز واحنا قصدي بيراميدز يغلب الزمالك واحنا نغلب بيراميدز بعدين مباشره الاهلي يطلع اول الدوري على طول دايركت. تمام. طيب لو ما حصلش والزمالك كسب بيراميدز مفيش مشكله، الزمالك هيفرق ويعدي. طيب احنا الماتش اللي بعديه لازم نكسب بيراميدز، لازم نكسب بيراميدز. السؤال بقى هنا، هل اللي احنا شفناه النهارده او اللي احنا عمالين نشوف من المدير الفني بتاعنا واللعيبه بتاعتنا هيخلينا نكسب بيراميدز؟ هل الجمهور هيكسب بيراميدز برضو الماتش الجاي؟ مش هنقدر نعول على الموضوع ده. الموضوع صعب. اللعيبه لو مش فاهمه اللي انا بقوله ده خلاص الدوري هيضيع.